أسمعكم صوت منبه السيارة. صغاري، حرف الطاء صوته طاء يشبه منبه السيارة. صوت حرف ن. صوت حرف ن. صوت حرف ن. صوت حرف ن. ممتاز، بارك الله فيكم. صغاري، سوف أقوم برسم حرف الطاء صوته صوته ممتاز صغاري. هكذا يرسل صوت حرفنا ط. ط أولية. أولية. ط وسطية. هكذا يكتب ط. عندما تقوم بكتابة الحروف أو المقاطع أو الكلمات نكتب على الخط ط آخرية. ممتاز. ط أولية. ط وسطية. ط آخرية. ط أولية. ط وسطية. ط آخرية. هنا لدي ط آخرية متصلة. صغار، أريد بعض الكلمات يوجد فيها حرف الطاء صوته طاء. مثل كلمة طائرة. ممتاز. وكلمة طاووس. وكلمة طبيب. وكلمة طبيب. وكلمة بط. ممتاز. كلمة بط فيها طيور. ممتاز. هذه الكلمات جميعها يوجد فيها حرف الطاء. هنا جاءت طائرة، جاءت الحرف الطاء أولية. هنا لدي طاء في كلمة طائرة. هنا لدي كلمة طبيب طاء أولية. كلمة بط طاء شنو؟ ممتاز. سوف أقوم بكتابة كلمة فيها طاء وسطية مثل كلمة لطفي. الأولو طاء بي لطفي. يعني هنا جاءت طاء أولية في كلمة طائرة. طاء أولية في كلمة طاء وسطية في كلمة لطفي. طاء آخرية مثل كلمة بط. هل هنا واضح؟ إلى هنا واضح صغاري؟ ممتاز. صغاري، حرف الطاء صوته ط. أقوم بمصادقته مع حروف المد أم أتركه؟ يا صغاري، ما هي حروف المد؟ ممتاز. هي أولية هي طأ. طؤ. طئير. بارك الله فيكم صغاري. طئير. هكذا يكتب المقطع. هكذا تقرأ المقاطع. هنا بلفظ حرف الطاء مع حروف المد. طأ. طؤ. طئير. ممتاز، بارك الله فيكم صغاري. الآن سوف أقوم بوضع الحركات الثلاثة على حرف طاء. طؤ. ممتاز صغاري. إلى هنا واضح؟ عندما أقوم بلفظ الحرف مع حركات المد، الحركات الفتحة والضمة والكسرة، عندما أقوم بلفظها مع الحرف يكون اللفظ طويل أم قصير؟ ممتاز، بارك الله فيكم صغاري. والآن تلميذاتي المميزات المبدعات، سوف أقوم بقراءة درسنا لهذا اليوم بعنوان بط وطيور. ما درسنا لهذا اليوم؟ بط وطيور.
بط وطيور. طارق يقول. طارق يقول في دارنا بط. بط بط بط. في دارنا بط. في دار لطفي وز. في دار لطفي وز. في داري طالب بلبل. في دار طالب بلبل. بلبل طالب طال. بلبل طالب طار. سوف أقوم بتهجي درسنا لهذا اليوم. تمام؟ ب ب ط بط. أو أوى. طو طو. يو يو. طو يو. أد. طيور. تمام صغاري؟ ط ط آطا. طريري. طاري. طك. طر. يقوقو. يقو. ممتاز. إفيفي. يقعدا أريري. داري. إنانا. دارينا. بقى بط بط. إفيفي. يقعدا أريري. داري. لوط لط. إفيفي. لطفي. أو أواز وز. ممتاز. هي هذا البط وهذا الوز. ممتاز. إفيفي. يقعدا أريري. داري. طيب آطا. الإيلي. طالي. طالب. ممتاز. بأبو البل. أبو البل. بل. ممتاز. بأبو البل. أبو البل. بل. ممتاز. طيب آطا. الإيلي. طالي. طالب. ممتاز. طيب آطا. ممتاز. بارك الله فيكم صغاري. سوف أقوم بتركيب كلمات درسنا لهذا اليوم. جاهزات بنياتي؟ حياتي في دول روحكم. سوف أقوم بتركيب كلمة بط. ممتاز. بط. طيور. يو. طيور. ممتاز صغاري. سوف أقوم بتركيب كلمة طارق. ممتاز. طريق.
لذلك حفظنا مع مقطع لو. الأو واللو. افلي لوط. شوفوا قوم بتفكيك كلمة وز. تفكيك كلمة وز. هنا لدي كلمة طالب. الإيلي طالب. طالب ممتاز صغيرتي. بؤبو بل بؤبو صغيراتي المبدعات، ابدأ الآن بكتابة حرف الطاء صوته ط في سبوراتكم. الآن صغيراتي ارفعوا سبوراتكم لأرى ماذا كتبتم. حرف الطاء مع من صغير؟ ممتاز. أصبح لدي مقطع طاء طو طي. ممتاز صغيرتي. ممتاز. المقاطع طي طوطي. ممتاز. بارك الله فيكم صغاري. معي تلميذ المميز المبدع عراق حسين. سوف يقوم الآن صغير الجميل بقراءة درسنا لهذا اليوم. هيا صغيري ابدأ الآن. صغيري أين صورة بلبل؟ بلبل طالب. أين صورة بلبل طالب؟ ممتاز صغيري. بوركت. بارك الله فيك. الآن معي تلميذتي المبدعة هناء سمير. سوف تقوم الآن صغيرتي بقراءة درسنا لهذا اليوم. هيا صغيرتي ابدأ الآن. ممتاز صغيرتي احدث لبلبل طالب. ممتاز. أين صورة بط؟ ممتاز. أين وز؟ ممتاز صغيرتي. بوركتي. حماك الآن معي تلميذتي المميزة شريفة رعد. سوف تقوم الآن أميرتي بتهجي كلمات درسنا لهذا اليوم. هيا صغيرتي ابدأ الآن. أحسنتي. أحسنتي. ممتاز. ارفعي صوتك. ممتاز صغيرتي. أحسنتي. صغيرتي شريفة
أين صورة طالب؟ ممتاز، بارك الله فيك جميلتي. الآن معي أميرتي المميزة فاطمة حسنين علي. سوف تقوم الآن صغيرتي الجميلة بالبحث عن كلمة بط في لوحة الجيوب. أين كلمة بط صغيرتي؟ ممتاز. الآن كوني لي كلمة بط باستخدام القصاصة. بط، علقيها صغيرتي. طيب أريني. ممتاز صغيرتي. صغيرتي تهجيها لي الآن. ممتاز صغيرتي، وفقك الله. والآن معي صغيري محمد نزار، سوف يقوم الآن بتهجي كلمة بط. يا صغيري ابدأ الآن. بط. ممتاز. تهجى لي كلمة طيور. طيور. ممتاز. الآن صغيري اكتبها لي على السبورة. بط. صغيري ضع شدة على حرف الط. ممتاز. اكتب وطيور. أو إيه. طيب وفوقها ضمة. ضمة صغيرة. أر. ممتاز. بارك صغيري. بط وفتح. بارك الله فيك صغيري. معي جميلتي زهراء ماجد، سوف تقوم الآن صغيرتي بالبحث عن كلمة طيور في لوحة الجيوب. هيا صغيرتي ابحثي. أين كلمة طيور؟ طؤوطو، يؤيو، طيور، طيور. أين طؤو، وفوقها ضمة. طؤوطو، يؤو، طيور، طيور. أين؟ ممتاز صغيرتي. الآن قومي بتكوين كلمة طيور باستخدام القصاصات. هيا صغيرتي. طؤوطو، أين مقطع طو؟ وفوقها ضمة. أين؟ ممتاز. علقيها. طؤوطو، يؤيو، طيور. أين حرف أر؟ بوركتي صغيرتي الجميلة. تلميذتي الجميلة زهراء حسين، سوف تقوم الآن بالبحث عن كلمة طارق في لوحة الجيوب. هيا صغيرتي ابحثي الآن عن كلمة طارق. طائر، طريق، طارق. ممتاز. الآن كونيها لي باستخدام القصاصة. علقيها. أرئيري، أين مقطع لي؟ أرئي. أين؟ ممتاز. طريق. تهجيها لي الآن صغيرتي. طائر، طريق. ممتاز صغيرتي، بوركتي. الآن معي جميلتي زهراء قاسم، سوف تقوم الآن صغيرتي بكتابة طارق يقول. يا صغيرتي اكتبي الآن. طائر، طريق، طارق.
ر إي كسرة ق. يقول ي كرسي ق و اللي يشبه عصا الشمسية الآخرية. نقاط الي اي ضعي فتحة. ممتاز. بوركتي صغيرتي المبدعة جميلتي حنين علي. سوف تقوم الآن صغيرتي بتكوين كلمة دارنا باستخدام القصاصة. فهي صغيرتي أين مقطع دار؟ ممتاز. علقيها. إيري. ممتاز. علقيها. أين مقطعنا؟ ممتاز. علقيها. ممتاز. صغيرتي تهجي لي كلمة دارنا. ممتاز. رعاك الله جميلتي. جميلتي زهراء عبد الله سوف تقوم الآن صغيرتي بتكوين كلمة داري. دار. أين مقطع دار؟ ممتاز. علقيها. إيري. ممتاز. علقيها. الآن تهجيها لي بصوت مرتفع. ممتاز. حماك الله صغيرتي الجميلة. معي أميرتي المبدعة الحوراء أسامة سوف تقوم الآن صغيرتي بكتابة في دائرة على السبورة. هيا صغيرتي اكتبي الآن في ممتاز. دارنا إيري. إيري. إن أنا دارينا. ممتاز. حماك الله صغيرتي الجميلة. تلميذتي الجميلة طيبة كرار سوف تقوم الآن صغيرتي بالبحث عن كلمة لطفي في لوحة الجواب. هي صغيرتي الأولو لط في لطفي. أين كلمة لطفي؟ ممتاز صغيرتي الجميلة. الآن اكتبيها لي على السبورة. ضمة. أضع ضمة على حرف ال. طيب. ممتاز. حماك الله صغيرتي الجميلة. معي عصفورتي الجميلة فاطمة فراس سوف تقوم الآن صغيرتي بتكوين كلمة لطف. هيا صغيرتي الأولو لطف. الأولو لطف. علقيها. إفي. صغيرتي تهجيها لي. ممتاز. بارك الله فيك. الآن معي صغيرتي الجميلة زهراء إحسان سوف تقوم بتكوين كلمة وز باستخدام القصاصة. هيا أو إيوه أو إيوه إز وز. علقيها هنا. ممتاز. أو إيوه إز
الجميلة تهجيها لي. ممتاز، بوركتي. الآن معي جميلة المبدعة لين محمد. سوف تقوم الآن صغيرتي بتكوين كلمة طالب باستخدام القصاصات. يا صغيرتي، طي آطا. أين مقطع طا؟ آطا. ممتاز، علقيها. صغيرتي، الإيلي. علقيها. بآخرية تشبه الصحن. ممتاز، علقيها. بارك الله فيك. تهجيها. أصبحت كلمة ماذا؟ طالب. ممتاز، بارك الله فيك. صغيرتي الجميلة زينب علي سوف تقوم الآن بالبحث عن كلمة طالب في لوحة الجيوب. يا صغيرتي، طا الإيلي طالب. طالب، أين كلمة طالب؟ ممتاز. الآن اكتبيها لي على السبورة صغيرتي. طيب. نعم، فتحة فوق. ممتاز. الأولية. ممتاز. ضعي كسرة تحت ممتاز. حماك الله صغيرتي المبدعة. معي صغيرتي ريحانة إحسان. سوف تقوم الآن صغيرتي الجميلة بتكوين كلمة بلبل باستخدام القصاصات. بؤبو البل. أين مقطع بؤبو البل؟ أريني. ممتاز، علقيها. بؤبو البل. ممتاز. بؤبو البل. ممتاز، علقيها. أصبحت لدي كلمة بلبل. ممتاز، بارك الله فيك. تلميذتي الجميلة هي كريم سوف تقوم الآن بالبحث عن كلمة بلبل في لوحة الجيوب. بؤبو البل. بؤبو بلبل. ممتاز. صغيرتي الجميلة مريم سلام سوف تقوم صغيرتي بتكوين كلمة طار باستخدام القصاصة. يا صغيرتي، طي آطا. أين؟ ممتاز، علقيها. أين حرف أر؟ ممتاز. تهجيها صغيرتي. ممتاز، بوركي صغيرتي. معي تلميذتي الجميلة ريحانة علي أكبر. سوف تقوم الآن صغيرتي بالبحث عن كلمة طاء في لوحة الجيوب. يا صغيرتي، ابحثي الآن. طاء طار. أين كلمة طار؟ ممتاز صغيرتي. الآن اكتبيها لي على السبورة. طيب. فتحة. ممتاز. أرض. طاء. حماك الله صغيرتي المبدعة.